Bonjour les amis, notre visite aujourd'hui, ça sera le quartier latin. On va commencer par la Seine, surtout le quartier latin, surtout la rue de la Dauphine et la rue de la Bussy. C'est un quartier touristique, il n'y a rien à dire. Vous allez voyager avec moi et on va faire un tour dans ces petites ruelles très intéressantes. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي اليوم إن شاء الله بإذن الله وجهتنا إن شاء الله الحي اللاتيني وهو ولكن فيه بعض الأماكن اللي مازال ما شفتوها إن شاء الله مثلا بعض الأزقة مثلا لا غو دوفين وكذلك لا غو دو لا بوسي سيتادير زنقة دوفين وزنقة لا بوسي هما هما بعض هما يعني هو فريمون حي يعني راقي توريستيك بامتياز rien à dire في الحقيقة وفيه ما يتشاف يعني فيه دي تياتر فيه أماكن يعني فيه دي galeries d'art فيه دي ريستورون دي زوتيل مي كو دي كلاس y en a tellement de choses ولكن فيه أماكن aussi شعبية يعني تلقى مثلا لي ساندويتش غريك تلقى pas mal de choses مي كله يعني نقي ونظيف وما شاء الله ما شاء الله إخواني أخواتي غادي تشوفوا معايا هذه الأماكن اللي فريمون هي كما قلت لكم بأنها سياحية بامتياز وكذلك تشوف معايا ما شاء الله فن المعمار البناء القديم اللي مبني على الصح يعني وتقنينه سبحان الله سبحان الله يعني الناس كتخدم بنيتها يعني شوفوا هذه الأحياء القديمة يعني من زمان وهي ما شاء الله ما زالت شادة والبناء الجديد يعني يدوز عليها 4 سنين ويطيح أما هذه البنايات من لها يعني عشرات أو آلاف السنين وهي محطوطة هنا سبحانك يا عظيم وسبحان الناس اللي تقنت هذا العمل يعني فيهم كان فيهم الصدق والأمانة كما كنقولوا دائما وكانوا يعني فريمون كيبنوا الحاجة كيبنوها على يعني على أساس يعني البناء الصحيح يعني واضع لها يعني قاعدة ما شاء الله لذلك يا إخواني أخواتي غتشوف معنا إن شاء الله كما قلت لكم زنقة لابويسي الزنقة ديال لابويسي وهي زنقة يعني معروفة فيها بزاف ديال الحوايج اللي كتشاف وهي توريستيك لأنها لا تبعد عن لا سان ميشيل إلا بالقليل ولا تبعد كذلك عن أوديون إلا بالقليل وهي في تقريبا قريبة مثلا لسان جيرمان دي بري يعني من الأحياء الراقية المعروفة بباريس وكذلك لا تبعد عن اللوفر لأن يفصلها مع اللوفر إلا لو بون نوف لو بون نوف هو واحد لو بون يعني قديم يعني هو معروف في باريس لأنه يفصل كارتي لاتان عن لا سيتي وهي ليل دو لا سيتي المعروفة كذلك مثال اللي كيسكنوا فيها بزاف من الفنانين والفنانات والناس اللي لاباس عليهم وكذلك لا يبعد عن سان ميشيل إلا بالقليل هو جاء في مكان يعني فيه بزاف المرافق الاجتماعية والثقافية والرياضية كذلك مثال لأن موجود بالقرب منه هي من كلية الطب وكلية باغ اكزومبل باغي ديكارت وكذلك يعني لودونتولوجي ديال باغي 7 وكذلك لا سوربون المعروفة عالميا ولو بونتيون كي سو تروف كي با لوان كذلك مثال لو جاردان دو لوكسمبورغ دو لوتر كوتي كذلك موجودة يعني بالقرب منه يعني إذا كنت في الكارتي لاتان هذا عندك جميع الأماكن اللي معروفة في باريس تقدر تمشي لها على رجلك يعني تمشي لها بلا ما تاخذ يعني ترونسبور جاردن دو لوكسمبورغ سان ميشيل اوديون سان جيرمان دي بري le boulevard de Saint-Germain-des-Prés elle est pas loin elle est juste à côté c'est de l'autre côté en fait يعني كيفصل ما بين l'université ديكارت qui est pas loin و le quartier latin اللي جا في التحت يعني بين لا سين ولا سوربون وهذه الأماكن يعني كلها محاذية بعدين عندك لانستيتيو دو موند arabe ما هي بعيدة منهم كذلك لانستيتيو دو موند arabe هي فريمون حتى هي مكان يعني ما شاء الله ما شاء الله وكذلك l'université des Jussieu qui se trouve pas loin كذلك ومثال ولا موسكي دو باري إن شاء الله غادي نمشي لكم لا موسكي دو باري غادي نصوروا من الداخل إن شاء الله بإذن الله لأن المرة اللي فاتت صورته من برا لأن ما كانش عندنا الحق ندخلوا ونصوروا فيه ولكن إن شاء الله هذه الأيام إن شاء الله لابد ندير له زيارة إن شاء الله ونصور لكم لا موسكي دو باري يعني مسجد باريس إن شاء الله نصور لكم من الداخل لأنه فريمون تحفة ما شاء الله
ولذلك يا إخواني يا أخواتي، اليوم إن شاء الله غادي تشوفوا معنا هذه الأماكن الزوينة، يعني نقية، اللي هي ما شاء الله. الواحد إذا جا لباريس وبغى يتحرك وبغى يشوف أماكن، أنا كنقدم لكم يعني أماكن اللي هي نظيفة، ويمكن يعني تمشي ليها أنت وعائلتك، وتمشي ليها أنت وأصحابك وأنت وحبابك وولادك هكا، وما يعني تلقى شي حاجة اللي هي غادي تضرك. لذلك يا إخواني يا أخواتي، اليوم إن شاء الله هذه الجولة إن شاء الله أتمنى تكون إن شاء الله يعني تعجبكم إن شاء الله. وما تنسونا إن شاء الله من اللايك، جزاكم الله كل خير، ومن المشاهدة الكاملة، بارك الله فيكم. وإن شاء الله إن شاء الله كما كنقولوا دائما، الإنسان النقي عمره ما يخيب، الحمد لله والشكر لله. الواحد يخدم على راسه كما العادة كما كنقولوا، ويجتهد في أي مجال، في أي مجال في حياتك اليومية، مع أهلك، مع أحبابك، في عملك، مع الله. يعني الإنسان دائما يجتهد، وربك والله ربك يعطي وعمره ما ياخذ، يعني دائما يعطيك يعطيك يعطيك. أنت تفتح باب وهو يفتح لك 10. لذلك يا إخواني وأخواتي، ربي يكبر بكم ويفرحكم ويعطيكم من عنده إن شاء الله. مشكورين ومشكورات كالعادة دائما، تفرحونا وتجعلنا وتحضروا معنا، وهذا شرف لنا. أكيد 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 تشرفونا، وانتم على راسي، جزاكم الله كل خير، بارك الله فيكم. حضوركم شرف لينا، والله شرف لينا. الله يكبر بكم. وإن شاء الله مردودة بإذن الله، مردودة بإذن الله. لأن التعاون سر النجاح كما كنقولوا. إن شاء الله إلا شتي إنسان ناجح راه تلقاه دائما صادق يعني ومجتهد وأمين. ونتمنى من الجميع إن شاء الله يعني يشد هذه القاعدة، يعني الصدق والأمانة والاجتهاد إن شاء الله بإذن الله. شوفوا هذه الأماكن ما شاء الله، هذا هو الكارتي لاتان يعني اللي كنهضر لكم عليه دائما. هو فريمون يعني هو المكان يعني الوحيد اللي كنرتاح فيه، لأن يعني كتخرج من زنقة لزنقة، زنقة ما تشبه الزنقة، كلهم يعني أماكن زوينة. يعني داك الشيء كتحسب راسك ماشي في باريس يعني، يعني كتحسب راسك في شي أحياء اللي هي شعبية في شي مدينة بيزار. المهم يعني أتمنى منكم يعني يعجبكم الفيديو، أتمنى من الله يعجبكم الفيديو ويعجبكم أعمالي اللي كندير، يعني أتمنى من الله كذلك مثال. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا من اللايك ومن المشاهدة ومن البارتاج، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، نورتونا وشرفتونا كالعادة. دائما دائما على راسي، أحبكم في الله، والله أحبكم في الله. ومشكورين ومشكورات كل واحد باسمه. وشوفوا تبارك الله ما شاء الله، هذه الأشكال وهذه الألوان وهذه يعني المتناسقة، سبحان الله يعني متناسقة. يعني أماكن اليوم السبت يعني ما كانش كيكون بنادم بزاف، ولكن كاين شوارع أخرى مجاورة لهذا المكان كنت ديجا صورتها لكم، وهما فريمون يعني عامرة بشر ما تقدرش تزحم. أنا مشيت اليوم كان عندي غراض اليوم تم، فقررت أشارك معكم هذه الجولة الخفيفة الظريفة. إن شاء الله أتمنى تنال إعجابكم بإذن الله، وتشوفوا هذه الأماكن كذلك كما قاولناكم ووعدناكم. إن شاء الله قلنا لكم غادي تزوروا معنا باريس إن شاء الله، زنقة زنقة، دار دار، وجردة جردة، ويعني ميزي ميزي، وأي حاجة جميلة في باريس إن شاء الله نشاركها معكم بإذن الله. لكي يعني حتى اللي ما جاش لباريس بعد تكون عنده واحد النظرة، يعني نظرة على المكان اللي كيسمع ليها من زمان، ولا شافها في تلفازة ولا هكا. أنا كنقرب لكم يعني الصورة، وقرب لكم المكان إن شاء الله بإذن الله. أتمنى يعني ينال إعجابكم إن شاء الله بإذن الله. مشكورين ومشكورات، الله يحفظكم. والله يعني في الحقيقة باريس هي من أجمل المدن في العالم، يعني لأن فيها ثقافات متنوعة، يعني فيها فريمون يعني جميع الأجناس ما شاء الله تلقاهم يعني هنا، والكل يعني متفاهم مع الآخر. ويعني الناس خدامة، كتلقاهم خدامين يعني. الاحترام هو كل شيء في أي يعني الاحترام هو كل شيء في أي مكان. يعني تخدم مع براني ولا يعني إنسان ما هو من بلدك ولا هكا، يعني أول حاجة وهو الاحترام والتقدير. هو احترام الآخر مهم، هذا في أي مكان. يعني لازم الإنسان إذا كان في عمله أو في شغله أو جيرانه أو في أي مكان، أول حاجة الاحترام المتبادل. الاحترام المتبادل مهم يا إخواني يا أخواتي، جزاكم الله كل خير. يعني مثلا باغ هذا الشارع هو ما بعيد من سان ميشيل، هذه الزنقة اللي بحال شفتوا قريبة من سان ميشيل. يعني سان ميشيل كان في راس الزنقة من له. وسان ميشيل أنا كنت ديجا صورت لكم فيها يعني عمل فات يعني عاد لي شي حاجة. وهو كذلك من بين الأماكن الجميلة الراقية والشعبية، كذلك فيها أزقة ضيقة
وما شاء الله، ولكن تدخل وراء هذه الأزقة تلقى يعني تلقى يعني تحف ما شاء الله من المعمار. بعض الأحيان كنت بعض الأحيان كندخل يعني بعض الأماكن اللي هي هنا، يعني سواء يعني أماكن ثقافية، لأن أنا عملي ليس بعيدا من هنا في الحقيقة. يعني عملي يعني لا يبعد من هنا إلا 5 دقائق. لذلك أنا دائما كنكون في هذا الحي لأنه يعجبني، ودائما أتغدى في هذه الأماكن يعني. الحمد لله وشكر الله، يعني كنجون مع الأصدقاء ومع لي كوليغ دو ترافاي، وكندوزو يعني. يعني المكان، أعرف باريس في الحقيقة زي جيبي سبحان الله. وحبيت باريس، وعمري ما سكنت برا عن باريس، يعني من تقريبا 30 سنة، أو يعني ماشي تقريبا 29 سنة أو شي حاجة، قربت ل30 سنة وأنا عايش بباريس يعني. وعشت ببعض الأماكن من مكان لمكان، وبعدين الحمد لله استقريت هذه تقريبا، عاد لي يعني عادوا لي سنين. الحمد لله والشكر لله. ويعني نعرف باريس بأن باريس من أرقى وأنقى وأنظف المدن اللي زرتها يعني في العالم. سبحان الله، يعني ما خليت أنا جيت خافي قبل ما خدمت في الكلية. كنت يعني خدمت في السياحة، وكنت كنعرف يعني كنجول ونسارة. الحمد لله والشكر لله. يعني باريس هو اللي كنرتاح فيه سبحان الله. لذلك يا إخواني أخواتي، غادي تشوفوا معنا هذه الأماكن الجميلة. وبعض الأحيان كتدخل باغ اكزومبل هذا الباساج، سي ان باساج ما عمري دزت ليه أنا والله. بعض الأحيان ميم حدا الخدمة ديالي، بعض الأحيان ما عمري كان مشيت لهذه الأماكن، ولكن كنمشي، كان جو ديكوفر افيك فو، يعني كان نجي لهذه الأماكن باش أنا نشوفها لأول مرة، وانتم كذلك تشوفوها لأول مرة. لذلك حتى أنا مع هذا العمل ديالي اللي بديته وقررت غادي نكمل فيه إن شاء الله. والله يعني كل نهار نتعرف على مكان، نشوف ناخذ عليه معلومات، وكنلقى يعني شي أشياء ما شاء الله راقية وجميلة وراء الحيوط، ووراء يعني وراء الحيوط تلقى يعني دي ميرفاي، يعني دي ميرفاي، تلقى ما شاء الله أشياء جميلة، تلقى أماكن نقية نظيفة، تلقى يعني سبحان الله. لذلك الإنسان دائما ما يحكم على الإنسان من أول نظرة، لازم تتعمق في المسائل. لذلك أنت كتشوف حيط من وراء من الأمام، وبعدين كتلقى وراه يعني جردة ما شاء الله جميلة، يعني فيها ناس، فيها عالم ثاني، فيها أشياء جميلة. شوفوا هذه العمارات، الناس اللي سبحان الله، شوفوا الورود من كل شجرة نازل منه، يعني الاخضرار، سبحانك يا عظيم. يعني الناس كتعتني بالأماكن اللي كتعيش فيها. يعني الناس يعني أنت عندك مكان تعيش فيه، خاصه يبقى دائما نظيف نقي. لذلك شوفوا كل شيء متناسق سبحان الله. لذلك أتمنى إن شاء الله، حتى احنا عندنا أماكن جميلة ما شاء الله، والله عندنا أماكن راقية في بلداننا العربية. ولكن إن شاء الله أتمنى من لا مونتاليتي ديال الناس يعني تتبدل، يعني يكون يحبوا حب الخير للغير، حب الخير للغير، وحب يعني حب الناس، حب النفس، وحب الله. لذلك يا إخواني أخواتي، تشوفوا هذه الأماكن يعني يعني ما كاينش صداع ولا هكا. دائما الناس كلها شي خدام، ما كتلقاش مشاكل، ما كتلقى يعني. ما غاديش نقولوا حنايا راه باريس جنة على وجه الأرض، لا بالعكس، كاين فيها أماكن اللي هي حتى هي يعني مش للهيه. ولكن بعض الأماكن اللي هي الأكثرية فيها أماكن نقية وزوينة وتوريستيك، وكيجوها بزاف ديال التوريست. فرنسا يعني معروفة، بالخصوص باريس معروفة بالسياحة الكثيرة اللي كتجيها من جميع أنحاء العالم. وبالخصوص عندك آسيا، كيجوها بزاف من الآسيويين معروفين يجوا بزاف لباريس. والحمد لله والشكر لله. الحمد لله احنا من نهار اللي حطينا رجلنا في باريس ما عمرنا يعني تلاقينا مع شي حاجة اللي هي، لأن ما كنقلبوش عليها. أولا ما عمرنا تلاقينا مع شي حاجة، شي مشاكل ولا هكا. الحمد لله والشكر لله. الخدمة الدار الخدمة، ويعني نخرجوا ونشوفوا الناس اللي كتحبنا ونحبوها. لذلك الإنسان
الإنسان دائما يجتهد على راسه، فين ما حطيتي راسك غادي تلقاه إن شاء الله. إذا حطيتي راسك في مكان اللي هو ما هو هذاك غادي تلقاه، حطيتي راسك في مكان نقي ونظيف غادي تلقى راسك مع الناس اللي بحالك. لذلك الإنسان دائما في حياته اليومية في أي مكان فين ما تحطيتي يا أخي خلي مكانك نظيف، أو يا أختي دائما لا في عملك ولا في مع جيرانك ولا مع في أي حاجة، فين ما تحطيتي خلي الناس تقول هذا الإنسان نظيف يعني نقي، هذا الإنسان ما عنده مشاكل، هذا الإنسان هكا. لذلك كما يقال يعني الإنسان فين ما حط نفسه يلقاه. يعني إلا كنتي في ماشي في طريق اللي هي يعني طريق نقية غادي تلقى معاك إن شاء الله ناس نقيين بحالك. إما إلا كنتي ماشي في الطريق اللي هي غير صحيحة يعني غادي تلقى نفس الأشكال اللي أنت باغي تمشي معاها. ولذلك يا إخواني أخواتي حنا يلا خرجنا من لا غي دو لا بويسي هي اللي كنا فيها دابا، وغادي نترافيرسيو يعني لا سين جو بونس. جو بونس وي نحن نحن دابا في نواحي لا سين اوني با لوان يعني مش بعيد على لا سين. وغادي تشوفوا يعني هناك فريمون دي غالغي دار كيما قلت لكم شفتوا هذه الغالغي دار. انا ما قدرت نصور يعني الداخل لان مسدودين، ولكن يعني صورت لكم شويه من برا هكا. هادو دي غالغي دار يعني، ولكن من لي غالغي دار المعروفين فريمون، يعني مسائل اللي هي يعني من يعني طبقه شويه اللي شويه ايزي اون فادير، اللي عندهم لي مويان اللي يقدروا يشدوا بحال هاد اللوحات. ويعني هو حي معروف بالفنانين والفنانات وجميع المسائل اللي هي كتهم لو ديكور إيلاغ يعني الفن بمعنى الكلمة. يعني هناك بزاف ديال لي غالغي دار وبزاف ديال الأشياء اللي هي لونتيكيتي، يعني كل ما هو قديم وغالي، يعني كل ما هو قديم وغالي. وفيه بزاف ديال لا ريستوراسيون يعني ديال هذه الأشياء الأشياء اللي هي الثمينة. كاين فيها بزاف لا ريستوراسيون، هي يعني اش كنقولها بالعربية يعني بحال تجديدها ولا هكا، يعني تعاود لها ترجعها للحياة ديالها الجديدة. فوالا. ونحن الآن فوق لو بون نوف المعروف يعني. وفي الحقيقة نسيت ما قلت لكم بأن لو كارتي لاتان موجود في الدائرة السادسة. هو موجود في الدائرة السادسة وكذلك في الدائرة الخامسة، لأنها الدائرة السادسة والخامسة يعني متحاذيات يعني نفس الشيء. وهنا عندكم لو بون ناف كما شفتوه على لا سين، وعليه كاين وهذيك ليل دو لا سيتي اللي دايره على يدنا على يدنا اليمنى. وفي الجهه الاخرى كاين عندنا لو لوفر دو لوتر كوتي، يعني من الجانب الاخر هناك لو موزي دو لوفر، يعني يعني متحف اللوفر المعروف عالميا. ويعني كما كتشوفوا هاد لي باطو هاد لي باطو موش هما سي دي ريستورون سور لا سين، يعني هما مقاهي على السين معروف يعني في باريس بأن هذه هي الباطو، يعني هذه اللي باطو يعني هذه البواخر الموجودة على السين ممكن تمشي تاكل فيها تخرج انت وعائلتك وما يتحرك فيها. يعني أماكن فريمون زوينة ونقية، وأماكن الإنسان إلا بغى يتسارى يعني كاين ما يتشاف في الحقيقة في باريس. وكاين يعني وكما قلت لكم أماكن نظيفة ونقية وما شاء الله. ربي يبارك فيكم ويعطيكم الصحة وينور دربكم. وإن شاء الله نقول لكم إن شاء الله الصدق والأمانة والتعاون سر النجاح. مشكورين ومشكورات كل واحد باسمه. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، نورتوني وشرفتوني. يعطيكم الصحة ويعطيكم كل ما تمنيتوا بإذن الله. الله يكبر بكم ويفرحكم وينور دربكم. إخواني أخواتي جزاكم الله كل خير. إن شاء الله نقول لكم إن شاء الله نتلاقاو إن شاء الله قريبا إن شاء الله في عمل إن شاء الله ثاني يكون أنقي ونظيف كالعادة. نحن هنا لتوصيل صورة إن شاء الله على المكان اللي نعيش فيه. نقول لكم في أمان الله، تهلاو في راسكم، جزاكم الله كل خير، نورتوني وشرفتوني، الله يعطيكم الصحة ويبارك فيكم.